دكتور حنينة أبي نادر موجود معنا اليوم، اختصاصي الطب عام ووقائي. اليوم رح نحكي عن الوقت من السنة يلي عادة بتكتر فيه الحساسيات وبتكتر فيه حتى الفلو، بلكي لنشوف كيف نقدر نميز بين سعال حاد وسعال خفيف طفيف. أهلا وسهلا. بونجور، كيفكم اليوم؟ اليوم طبعا مع موضوع الكورونا صارت الفلو بدها تخوفنا بعد اكثر، يعني صارت الانفلونزا بتخوفنا بعد اكثر، لانه ما بنعرف شو هي العوارض يلي بتكون مماثله مشابهه او غير هيك، بس ما بيمنع انه بالاصل الموسم هو موسم حساسيات. هلا يا ريت بس حساسيات كل انواع الفيروسات، من راينو فيروس، بارا انفلونزا، وهذا الشيء لانه من وراء الحراره يلي بتناسب هذا الفيروس، كل شيء تحت ال 24 بالمبدا اون جنرال. قصه الالرجي انه هلا بتعرف اذا واحد بيسعل كثير صارت في احراج قدام الناس لانه في سعال. هون نجي بنقول مش احراج، بده يختفي. هون نجي بنقول اذا حرام، اذا بتعرفوه من قبل بيسعل وعنده ريفلو، ما كثير تحسسوه بالايزوليشن، انتم عارفين عنده ريفلو. اذا عنده سعال مع بالعربي بنقولها مع بلغم برودكتيف كاف، كمان فينا نخاف اقل، خاصه اذا بعد جمعه من الساعه ما في ضيقه نفس وهالحراره العاليه. هلا بنضلنا واخدين احتياطاتنا، بس ما نحسسه للي عم بيسعل وحرام عنده اياها من قبل انه هو لازم يكون ايزوليتد اي وحده على جنب. هلا اجمالا انه هودي الاشخاص عم يلتجئوا للمنزل يجربوا ما يروحوا على اشغالهم اذا كانوا اصلا مجبورين يروحوا على اشغالهم، او عم يلتزموا الماسك. الماسك ممكن يكون بينفع هو بينفع لكل واحد عم بيسعل، وبينفع للطبيب اذا فات عند حدا الان 95 عاده، تا كمان يصير في اقل اذا بدك رذاذ وهيك. بطبيعه الحال بينفع اذا ما حطينا كثير ايدنا عليه، بينفع اذا بقينا كمان عم نغسل ايدينا واذا عرفنا كيف نشيله وكيف نحطه، وبيتغير يوم بيومه. فاذا كان الواحد عم يسعل بينفع يحط اكيد، لانه بس عم بيسعل بده يطلع وفي عنصر الامان يلي بيكون موجود يعني بينه وبين الناس، نفسيا رح يكونوا مرتاحين، يعني مش ضروري يكون في كورونا. متر ونص صح. بكل الاحوال منيح الماسك وقتها يكون سالي، لانه عمليا نحن مش عارفين شو عنا. مزبوط، بس بتعرف السعلة فيها تكون 100 شغله غير الالرجي. عندك شيء اسمه بوست نيزل دريب، تشرحها بالعربي يعني هالافرازات السكريسيون بيرجعوا من ورا المنخور بينزلوا لورا، بصير عنده الشخص هيدي النوع من السعال، وهيدي ديكونجيسيونون بتخفف منها. دونك نحن بدنا نعالج سبب السعال. عندك اللي عنده ريفلو اللي بينام غلط كاتيا، كمان بيعمل ريفلو وبيعمل سعال حاد او ناشف، هون كمان بنعالج السبب. عندك الالرجيات الكثيره، هلا هذا موسم كمان ربيعي الرجي اللي عم يسعل نفس الشيء. فاذا مثل انا هلا كفيت على ام تي في عندي سعاله على عندي حساسيه على هيدا، كانوا قبل ما فوت على ام تي في عم بيرشوا علي تبع يعملوا تطهير، انا عندي الرجي عليها شوي سعلت مثلا. مش الحال. مش الحال. اي ما يكون عندنا الفوبيا كثير قوي، الوسواس الكثير اهم شيء، او الاو سي دي او الاوبسيسيون. ما نخلي الفيروس يعملنا وسواس، يعملنا اليرتنس، وعي، يعملنا بريفنسيون، يعني نحن نكون اكثر واعيين على طرق الديستانس وغسيل الايدين وهيدي الامور. الوقايه ثم الوقايه بكل الاحوال افضل علاج، الوقايه افضل علاج. حتى لو كان في شخص عنده سعله ولا شيء، كوننا بعيد عنه متر ونص هالشيء كافي. افضل كافي. اذا هو ما دقر باشياء قبل وانت دقرت فيه، يعني بعيد عنه، بس هو سعل على ايده وحط ايديه. نعم، دونك بدنا ننتبه على كل هذا. كمان هو شو دقر، شو عمل، وين سعل قبل. اليوم مع الكورونا فيها الوقايه اللي عم ناخذها، هيدي بالايام العاديه لما ما في كورونا كنت دائما اخذها. انا كنت سافر كثير وهيك على طول اتساءل كيف الناس بيدقروا، كنت ضلني اعقم ايدي وتتساءل على طول انه كيف الناس بيسالوا كل شيء. هلا الكورونا اذا بدك قضي على كل الفيروسات الاخرى. يعني نوعا ما هلا عم بس عملنا عوايد، اذا كملنا فيها هل نقدر نتفادى الفيروسات؟ صحيح رح تخف يعني بطبيعه الحال. يعني انت على حجه الكورونا عم تقتلي كمان بقيه الفيروسات، فكمان رح تخف. بس ما ننسى اليوم بيجيكي عنده نمونيا فايرال او بكتيريال، مش اذا فات على المستشفى دغري بدنا نقول كورونا، حرام نظلم يعني. بطبيعه الحال ننتبه، اوقات بنشخص فيروسات بيرتاح المريض، بتعملي له انت مثلا سواب، بتقولي له طلع انه معك انفلونزا او بي، مع انه هلا خف موسمون، ساعتها هو بيقول اوكي انا عرفت شو بني، وعلى الاساس بنكمل. ما ننسى كمان لانه كاتيا في عندك اللي بيكون عندهم لارجمنت اوف ذا تونسلز، يعني لوزات كبار او سليب ابنيا او اوقات فانجل انفكشن فطريات، كله هذا بيعمل سعال. فبالتالي في عندك اوقات الاوتو اميون ديسيز، اوقات تعملوا له فحص دم بتاع الكالسيوم عالي، ساركويدوزس، اوتو اميون يعني مناعه ذاتيه. حرام يعني ننسى هالامور. وبعيد هون للمدخنين الكبار بالعمر ننتبه على التيومر، خاصه السعله فيها دم او خساره وزن كاتيا. فإذا اليوم نحن
ممكن يكون في فيروسات موجوده بالهواء ونكون عم ناخذها وهي ما خاصه بالكورونا يعني. اكيد يلي منه بينتقل بالهواء اصلا. ايربورن او يعني مثل ما بيقولوا ايربورن اور دروبلتس. بس الفرق انه بقيه الفيروسز مبدئيا عندنا علاجات لهم، عندنا فاكسين لهم وهيدا لا. لكن مهمه نعرف شو عم نواجه تنواجه. قبل الفيروس هيدا صح نحن كنا انه اذا مش بكتيري بدنا نعالجهم كلهم سبورتيف تريتمنت، مصل او ريحه او فلويدز وباراستامول للحراره. هلا بما انه صار في شيء جديد بنخاف نكون عم نعالج فيروس we are missing a name of a virus that we need to treat مثل كوفيد. فاللي عم بيصير انه في اوقات بيكون في انديكاسيون للفحص ينعمل. يعني نحن عم نعمله يعني. بس بتعرفي حقيقه انا كنت جاي لهون بدي احكي اكثر عن كورونا، النقابه قالت لنا لا، احتراما للنقابه عم بحكي اليوم كثير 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 قليل عن كورونا، شو بدي اعمل؟ يمكن كمان لأن يصير في تعدد آراء ووجهات نظر مختلفة وهيدا شيء طبيعي لأنه عالميا صار في كثير خوف، لأنه عرفتي؟ أول شيء في خوف، صار في كمان تهويل. عالميا يعني كل يوم عم يكتشفوا أشياء جديدة، كل يوم في حدا عنده رأي جديد، وفي أخبار مغلوطة عرفتي على الواتساب مغلوطة. وعندك يلي منه ام دي طلع حكي وخوف وعمل نوع من البانيك. عندك كلهم حتى ناس صارت تبعت أدوية غلط، فصار في هيدا إذا بدك الخضة والتهويل. صرنا عايشين بجو من الخوف أكثر من اللزوم، نسينا الوقاية، صرنا اوبسست وبارانويد وصرنا عنا بانيك. نعم. اليوم دكتور أبي نادر يعني في أوقات في شوية صعوبة بالوصول للطبيب. اليوم الناس ما عبالها تظهر تروح على الكلينيكات، أوقات في كلينيكات حتى مسكرة، بيتوجهوا على الصيدلية. بالأصل اللبناني أصلا يعني بيتوجه على الصيدلية بسرعة، هلأ أكثر وأكثر. فلما بيكون في أي عارض صحي من هالنوع، أي أزمة من نوع الإنفلونزا، مش رح أقول كورونا اليوم. مشكلتك إذا عطيه أنتي إنفلاماتوار أو كورتيزون إيه مشكلة كبيرة. يعني على القليلة بالعيادة في عنا تابلو بنسأله كذا سؤال وعلى أساسها بنقرر، عرفتي كيف؟ دونك نحن بالنهاية الحكمة هلا بالعكس، لازم نحن نوعي أكثر ونحن نقول لهم للناس إنه قادرين نعمل لكم الفحص ونحن قادرين نعالجكم. فحرام نحن ندفع الثمن إنه غيرنا عم بيحكي أشياء غلط، بالعكس نحن مش بنقول إنه 90% إنه من الواتساب اللي عم بيسالكم غلط. بتعرفي أنا أوقات عم بقضيها بس رد تصحيح المعلومات اللي عم توصل من الواتساب للناس تكون عندها التوعية، ما عندي مشكلة. يخافوا يجوا على العيادة، نحكي نقيب انه ما تعجقوها بالعياده، يعني اذا كان في عجقه هذا الشيء ممنوع وهيك، عم نتعاون قد ما فينا، بس نحن ما رح نسكر عياداتنا وكل واحد بيحكي لنا رح نشوفه ضمن البروسيجرز، لانه عندك ميجرز من وقت ما يوصل من تحت، شو بده يلبس باجره، لكيف بده يطلع بالاسانسير، لكيف بدنا نعمل التنظيف والتطهير، حتى لما يفوت على العياده ويطلع. يعني عن جد كثير عم بيتاخذ ميجرز، على بلش بحاله وبعيادتي. فالطبيب اصلا بده يكون يعني منتبه على حاله كمان أكيد. بالبدايه لتضلوا تقدروا يعني تكونوا بالخدمه. ولكن اليوم نرجع بس للانفلونزا العاديه اللي ممكن اوفر ذا كاونتر اوقات نكون عم ناخذ لها، بس هلا خفت صراحه الانفلونزا اي بي، لانه هي لنص فبراير كاتيا كانت عاليه، بعد نص فبراير بتخف، وهلا مثل ما ذكرت شوي عندك البارا انفلونزا، الراينو فيروس، حتى في فيروسات سميناها اولد كورونا بالمستشفيات، يعني الكورونا القديمه. اما الحساسيات العاديه وادويه الحساسيه ما بتكون تاذي ادويه الحساسيه الكورونا؟ هيني في فحص دم بينعمل بيطلع عندي اي جي او فالور، وانا بقول له عندك حساسيه، نرجع بنعمل شيء اسمه سبيسيفيك، نعرف على شو عنده حساسيه. اكثر من هيك اكيد نعطي دواء انتي هيستامين اوقات بالليل ما يعمل سيداسيون لانه بينعس، بس على القليله ما ياخذ الدواء من دون ما يكون عارف شو عم بيواجه، لانه نحن مش عم نعالج السعال، عم نعالج سبب السعال. وفي اوقات بتشوف ناس عم بياخذوا دواء للسعال ممنوع ينعطى اكثر من 5 ايام، بيجي لعندك اخذوا صار لي شهر حكيم، كيف هذا بينعطى 3 5 شهور. وعندك اللي بياخذوا دواء للسعال بيكون نون برودكتيف، اي ما في برودكسيون لبلغم، شو بيصير؟ بياخذ دواء العكس، وبيكون هو عنده بلغم ممنوع ياخذ هذا الدواء، بياخذ هذا الدواء. دونك كثير في تخبيص بالادويه عم نشوفها نحن وعم نلمسها. انما ادويه الحساسيه، في ادويه حساسيه يعني انتي هيستامين فينا نعطي بالليل حبه ما بتاذي، تختلف بالمبدا، مش يعني يقدر ياخذها الشخص بس لانه حاسس بكريز بدون طبيب؟ لا بفضل، لا بفضل يشوف طبيب اول شيء لانه في دوزاج تبع الدواء حساسيه، بعدين ادويه الحساسيه في كذا عائله، وفي هي بتشتغل هون وهي ما بتشتغل هون، وفي اوقات منهم بيكون فايت لهم شويه كورتيزون ومريضك مش عارف، فالافضل يجي لعندك لتشرحي له الكومبوزيسيون للميديكامون اللي عم تعطيه. كم نهار لازم يكون واحد عم بيعاني من سعله او من اي عوارض حساسيه او غير حساسيه قبل ما يتوجه عندك اول شيء ببلش سعله ل3 جماع، بعدين على 3 جماع بتصير اسمها سب اكيوت، وبعد شهرين بتصير كرونيك. عاده حسب دراسات اكثريتهم عم بيجوا لما تكون صار لها فتره هالسعله، يعني اكثريه الدراسات انه واحد سعل ما بيروح دغري عند طبيب، ينطر شوي وبيرجع بيروح،
دكور. وعندك الناس اللي عارفه على شو سعلتها. يعني انا بيجيك اوقات حالات ناس عم بيستعملوا الممنوعات، يعني عم بيدخن شيء ممنوع وبيعمل عليها سعله كثير قويه وبيجي لعنا وبنعرف. يعني بيكون اوقات الشخص كمان عارف انه انا عندي سعله على هذا الموضوع، انا عندي يا ترى عندي ربو، عندي COPD مرض الانسداد الرئوي المزمن وانا كبير بالعمر بدخن، عندي كرونيك برونكايتس او انفيزيما. هدول كثير مهمين. ونحن بنساله اذا هالسعله فيها عندها وجع زلعيم. اهم شيء انا ذكرت من شوي خساره الوزن للاشياء فوق ال50. اذا واحد قال لك انا كثير بشرب الكحول وبدخن، فكري غير شيء. اذا طلع الدم، هلا مش كل ما يطلع دم من انه شيء بخوف على الاكيد، بس لازم نشيل الخطر على الاكيد. نقول انه مش هيدي تنعرف انه هنيك وين عم نكمل. طب بس ما بيمنع اليوم انه اول واحد بس يسعر رح يخاف، يعني دغري بيخطر على باله انه هل انا ببلش بكورونا. خبرك شغله، هلا اللي عندك الهابت والسايكوجينيك كف هلا زايده على الانكزايتي، على كثير امور. بتلاقي واحد عم بيسعل ما في شيء، بس كيف تعرفي بالليل بتخف خاصه على الاولاد الصغار، وبس تلهي بتروح السعله. بس تلهي هي كثير مهمه، انه واحد التهى راحت السعله. فاذا هذا ستريس يلي عم يعمل في سايكوجينيك اند هابت افكت. هون بيقولوا هابت اور سايكوجينيك، هابت اند سايكوجينيك. بعضهم الاطباء هون عم يربطون كثير ببعض ويجربوا يعرفوا التفاصيل بالفرق الممل بيناتهم. يعني دكتور حنين أبي نادر، اهلا وسهلا فيك، اختصاصي طب عام ووقائي. ان شاء الله نكون يعني الوقايه عم تتاخذ هلا ماشي مزبوط، ما تخافوا، باعلى يعني مستويات عند كل الناس، لانه يعني ما ننسى انه نحن مسؤولين كافراد كمان عن المجتمع ككل اليوم. فلما بنقعد بالبيت نحن مش عم نكون سلبيين، ما عم نعمل شيء، بالعكس صح. نحن هون عم نعمل كل شيء بهذا الوقت الحاضر. شكرا لك. وقفه ونرجع بنتابع لايف.